هلا والله، كيفك حبيبي؟ اخبارك؟ طمنيني عنك. ان شاء الله بخير، ان شاء الله تكوني تمام، امورك ان شاء الله تمام، ان شاء الله مبسوطة. شلون تمام؟ هاي تيم عم يضربها ابتسام، تركها، تيم عم يضربها. ايه انتي شو عملتي ما عملتي؟ لك حبيبي حاولي تلاقي فرصة ولو تحكي معي، والله مشتاق احكي معك بدنا نحكي. يعني لو يعني تفتحي اقل شيء 5 دقائق 4 دقائق هيك احكي معك اطمن عليك. ايه مو هيك تيم؟ تيوم مو بدك تحكي مع ابتسام؟ ايه. ها؟ ايه. مشتاق لابتسام انت؟ ايه. قول والله. ايش كثر مشتاق لابتسام؟ ايش كثر مشتاق لها؟ ايه. بس. بيستاء. ايه تمام. تيم كمان مشتاق لها، وهي ابتسامة صغيرة كمان. المهم افتحي انا بحبك كثير. حاولي تفتحي. okay. والله الجو كمان مثل ما يعني في ثلج كمان، يعني مو ثلج ثلج بس القيم قيم ثلج يعني، وان شاء الله صوروا لك كمان بس ينزل الثلج لعيوني. والله انا مشتاق لك كثير. انا على فكرة كل يوم اعمل live على التيك توك، okay؟ يعني ما تزعلي، اعمل live واقاني وهيك، يعني ما تزعلي، ما في شيء من الاساس، ما في شيء يعني عنه تشغلي بالك فيه. والله طنش كل العالم كرمالك انت، ما يهمني حدا غيرك انت اصلا، انت حبيبتي وعمري. انت شفتي انا كل يوم انزل فيديو لإلك، يعني ماني ناسيكي، لا تحطي ببالك انه انا ناسيكي، okay؟ بحبك. وهي تيم عم عامل لنا ضوجة، ما عم تفهمي علي من صوته. يلا بحبك، bye حبيبي، دير بالك على حالك كثير كثير منيح، ولا تنسي تحكي معي، okay؟ هذا اهم شيء، لا تنسي تحكي معي لانه انا منتظرك. bye bye حبيبي، يلا.